السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونومست. في هذا الفيديو الجديد الفيديو ديال لا كونطابيليتي جينيرال سيمستر 2 كوريكسيون ديال ليكزامان ديال بروف الحداد الخاص بكلية الاقتصاد أكدال مدينة الرباط جامعة محمد الخامس أكدال. هذا الابيزود الأول ديال الكوريكسيون ديال هاد ليكزامان اللي غيكون إن شاء الله دوز ابيزود لأنه طويل شي شوية ودونك غنقسمو لجوج. Donc, نبداو بالبارتي الأولى. Question de cours. Quelles sont les différentes dotations en provision qui existent et dans quel cas on les utilise؟ المهم بالنسبة لي دوتاسيون اللي كاينين دو بروفيزيون، كاين لا دوتاسيون دو بروفيزيون pour dépréciation كتطبق على les éléments de l'actif. ainsi كاينه la provision pour risque aux charges les كتطبق pour واحد لو charge pour une charge عفوا واحد لا charge une charge اللي تيكون يعني كتانتيسيبي لونتربريز ولا مثلا واحد لو ريسك اللي ممكن تخسر فيه لونتربريز. ainsi كاين les dotations pour provision réglementée اللي كتكون pour تكون في لوكا ديال لي زامورتيسمون ديروغاتوار. المهم هادشي راه ديجا كاين. كيسيون نيميرو 2. quels sont les différents coefficients multiplicateurs au niveau d'amortissement dégressif؟ بالنسبه لي coefficients multiplicateurs كاين لي coefficient 1,5 كيكون في lorsque la durée de vie كيكون 3 ou 4 ans، جوج lorsque la durée de vie 5 ou 6 ans et 3 lorsque la durée de vie est strictement supérieure de 6. المهم هادشي راه كلشي عارفينو. دونك نبداو بالexercice numéro 1 يعني نخدمو ان شاء الله في هذا ليبيزود اليوم. دونك عندنا لو كابيني دو كونطابيليتي qui vous emploie vous demande de vous occuper de la partie relative à l'amortissement. Le comptable de cette société n'a pas réalisé les travaux d'inventaire de l'exercice 2018. Un incendie a été déclenché au niveau de la société faisant disparaître des informations comptables sur les immobilisations le 20 août 12 2018. donc عطانا واحد الطابلو ها هو كاين عندنا باتيمون ماتيريال اوتياج فيه دوز éléments ماتيريال ترونسبور ماتيريال دو بيرو المهم لي زاكيزيسيون ديالهم les amortissements et cessions. donc t'as autres informations complémentaires. donc première question, compléter le tableau des immobilisations en remplaçant le X par des valeurs. يعني تبدو هاد les X هادو. donc بداو بالباتيمون. donc اول حاجه نبدا بها المهم غندير إليمون باغ إليمون. نبدا لكم بالباتيمون. pour le bâtiment عندنا لا فالور دونطري 900,000 درهم وعطاونا لو كوميل ديال 2017 يعني ان هاد لو كوميل d'amortissement ديال 2017 كيساوي 180,000. دونك هاد 180,000 شنو كتساوي؟ هي اللي غنستعملها باش نديتيرميني. دونك هي لا فالور دونطري اللي هي 900,000 فوا لوطو ما عنديش حتى لا ديغي دو في فوا واحد ام سيغ 12. حتى هاد ام هي le nombre des moments la date d'acquisition jusqu'à le 31/12/2017 ما عنديش وهذه كتمثل. دونك غنشوفوا شنو قالوا ليا pour les bâtiments. les bâtiments et l'immobilier de bureau sont acquis à la création. donc à la création يعني ممكن دابا نستعمل هاد الموبيلي دو بيرو pour déterminer la date de la création. حيت الموبيلي دو بيرو عطاونا لو كوميل ديال 2017 اللي هو 38,400. دونك هاد 38,400 كتساوي لا فالور دونطري اللي هي 96,000 درهم فوا لوطو. المهم هنا قال لك واحد لانفورماسيون لو ماتريال دو ترونسبور اي امورتي او سيستيم ديغريسيف contrairement aux autres immobilisations. يعني الماتيريال دو ترونسبور وحيد اللي عنده سيستيم ديغريسيف يعني لي زوطر كلهم سيستيم لينيير.
يعني هادي لا ديغي دو في هي 10 ans. C'est-à-dire que le taux d'amortissement هو 10% فوا هذيك ام نستعملوها pour déterminer la date d'acquisition. يعني أن 38400 كتساوي دونك نشدو 9600 9000 حيت 96000 10% 9600 ام سيغ 12. C'est-à-dire que ام غتساوي لنا 38400 نضربوها في 12 نقسمو على 9600 دونك ام غتخرج لينا 48 شهر. دونك à partir من هاد ام on peut déterminer la date ديال l'acquisition ديال la création. يعني من le 31/12/2017 حتى هذيك لا دات دو لا كرياسيون كاين عندنا 48 شهر. 48 شهر هي 4 سنين. يعني ها العام الاول ها عام دونك ها جوج ها 3 ها 4 ها لو 31/12/2016 ها لو 31/12/2015 à le 31/12/2014 يعني l'acquisition كانت في le 1/1/2014. le 1/1/2014 هو la création فاش كان la date d'acquisition la création هي le 1/1/2014. يعني أول élément جبدناها هو هادي هي la date de la création le 1/1/2014. لو 1/1/2014 هاي الطريقة باش جبدتها 4 سنين. ها بتعاودوا تأكدوا من لو 1/1/2014 حتى لو 31/12/2017 راه 4 سنين يعني 48 شهر. العام الأول العام الثاني العام الثالث العام الرابع. ما يمكنش ندير لو 31/12/2013 ديما كنسبقوا عام. دابا ممكن أنني نجبد لا ديغي دو في ديال هادي حيت هادي دابا هاد الباتيمون جبدنا هاد ام هي لا ضد يعني هادي 140 حيت الموبيلي دو بيرو والباتيمون تشرا في نفس النهار. يعني هاد ام بجوجهم يعني هنا ام كتساوي 48 نفس ام اللي لقينا. دونك هنا يعني ان 180000 كتساوي 900000 فوا تي لوطو فوا ام سيغ 12 اللي هو 48 على 12. 48 على 12 هي 4 ديريكتومون ضربها. يعني ان 180000 كتساوي 3,600,000 تي حيت 900,000 4. دونك تي لوطو هو 180,000 نقسمو على 3,600,000 دونك تي غتخرج لينا 0.005. يعني لوطو كيساوي 5%. كنضرب في 100 كتساوي 5%. دونك لوطو 5%. دابا كيفاش غنجبد لا ديو دي في؟ كنعرفوا ان هذا لينيير حتى هو راه كونستون لينيير حيت قلنا ماتير ترونسبور بوغ دو مومون ديكريسيف. الطريقه باش نجبد لا ديو دي في ديالها نديرو بحال هكا. حنا كنعرفوا ان لوطو هو 100 على ان لا ديو دي في. حنا عندنا لوطو هو 5 دونك 100 على ان. حنا بغينا ان دونك ان هي 100 على 5 دونك عطاتينا 20 طون. لا ديغي دو في 20 طون. اصلا معروفين لي كونستركسيون لي باتيمون داكشي كيكون عندهم واحد لا ديغي دو في اللي هي كبيره. دونك دابا حسبنا هادشي كله. نمشيو دابا حتى هذا راه جبدناها هي لو 1/1/2014 حتى هي جبدنا ليها لا دات داكيزيسيون ديالها لو 1/1/2014. دونك بالنسبه للباتيمون هادو دات داكيزيسيون هي لو 1/1/2014. حتى بالنسبه لهادي دات داكيزيسيون هي لو 1/1/2014. يعني لي زانفورماسيون كلشي جبدناهم ديالهم. دونك دابا
جبدنا هاد جوج. دونك دابا ننتقلو لإليمون آخر. بقاو ليا جوج، بقى ليا الماتيريال دو ترونسبور و الماتيريال اي اوتياج. نمشي دابا الماتيريال اي اوتياج. ماتيريال في اوتياج فيه جوج إليمون، فيه M1 و M2. دونك شنو قالوا لينا؟ قالك لو كونت ماتيريال اوتياج affiche une valeur globale de 3000 dirhams. دونك يعني أن M1 زائد M2 كتساوي 3 مليون. 3 مليون هادي ماشي 3 مليون دو درهم. قالك M1 représente 60% de la valeur de M2. M1 كتساوي 60% ديال M2. دونك غندير واحد السيستيم باش نخدمو. دونك عندنا M1 كتساوي 3 المليون ناقص M2. هاد M2 تمشي ليه، وعندنا M1 كتساوي 60% M2. ولا كاع نديرو العكس، هنا بغينا نديرو M2 كتساوي نخدمو دابا ب M2 باش يسهلنا الخدمة. M2 كتساوي 3 مليون ناقص M1. يعني غنجي لهنا هاد 60% هي 0.6 بلاصة M2 غنعوضها بهادي 3 المليون ناقص M1. يولي عندي فاريابل واحد نخدم غير بهادي. دونك سيدير كو M1 0.6 في 3 المليون تعطينا. دونك غنشدو هادي نضربوها، يعني تعطينا 1,800,000 درهم. 0.6 ناقص 0.6 M1. دونك هاد 0.6 M1 تمشي يولي عندنا M1 زائد 0.6 M1 كتساوي 1,800,000 درهم. سيتادير كو M1 عطاتنا 1.6 M1 هاد واحد من هادي كتساوي. دونك M1 كتساوي 1,800,000 درهم على 1.6، يعني أن M1 تساوي لنا 1,125,000 درهم. عجبتنا M1. باش نجبدو M2 هي نعوضو M1 بداكشي اللي لقينا. M2 كتساوي 3 المليون ناقص 1,125,000 درهم. دونك M2 كتساوي 1,875,000 درهم. دونك عجبتنا لا فالور ديال M1 ولا فالور ديال M2. هادي 1,125,000 درهم، هادي 1,875,000 درهم. جبدناهم ديالهم. دونك دابا باش نجبدو لو كيميل ديالهم ولا سميتو ولا مثلا لا دات، حيت ما عندناش لا دات. شنو قالوا ليا pour la date؟ قال لك M1 est acquis 6 mois après la création. donc date d'acquisition. donc M1 قال لك 6 mois après la création. la création كانت في لو 1/1/2014، 6 mois من بعد، يعني 6 شهور من بعد، 6 mois après la création. donc يعني امتى تجرات؟ يعني لو 1 7/2014، يعني 6 mois من بعد la création. لو 1/7/2014 هكا نديرو لو 1/7/2014، يعني دوزت عندنا 6 mois après la création. donc pour M2 la date donc هادي le 1/7/2014. M2 قال لك a été acquis 3 ans après، 3 سنين من بعد، يعني le 1/7 عنده 3 سنين 2017 زدنا 3 سنين. donc le 1/7/2017. donc هنا نقدر نجبد لي كوميل ديال كوميل
2017 ولكن ديال M1. M1 هو الفالور دونطري ديالها اللي هي 1,125,000 درهم. نضربوها عندنا لا ديغي دو في اللي هي 10 ans. ها هو لا ديغي دو في ديالها 10 ans، يعني هو كونستون يعني 10%. وغنضربوها في M على 12. M هو عدد الشهور من نهار اللي تشرى حتى لو 31 من لو 1/7/2014 حتى لو 31/12/2017 اللي هي 42 شهر. دونك غتخرج لينا الكوميل دامونتو ديال M1 393,750. هذا جبدناه. دابا باش نبداو لو كوميل امورتيسمون ديال M2. عطاونا واحد لانفورماسيون قال لك ان لو توتال ديال الكوميل دامورتيسمون ديال M1 M2 هو 768,750. يعني الكوميل دامورتيسمون ديال M2 هو 768,750 توتال ناقص هاد لو كوميل ديال M1 اللي هو 393,750. هاد قال لك المجموع ديالهم كيساوي 768,750. حنا حسبنا M1 دونك يعني تخرج لينا دونك نحسبو لو كوميل غيخرج لنا فيه 375,000. دونك جبدنا 375,000 نكتبو هنا. بقى لينا دابا لا ديوري دو في. جبدو ديوري دو في. حنا عندنا لو كوميل دامورتيسمون 375,000 تساوي لينا لا فالور دونطري ديالها 1,875,000 فوا لوطو اللي كنقلبو عليه فوا ام على 12. هو دوز هو امتى تشرى في واحد هو في 1/7/2017. يعني دوز عندنا غير 6 موا في 2017 6 موا. دونك يعني 375,000 غتساوي لينا حسبو 937,500 تي. دونك لوطو غيساوي لنا 37,500 مقسومة على غيخرج لنا 0.4. يعني لوطو كيساوي 40%. دونك لقينا في لوطو 40%. راه حتى هنا عنده امورتيسمون لينيير كونستون. الوحيد اللي عنده ديكريسيف هو ماتيريال دو ترونسبور. كيفاش نحسب لا ديغي دو في؟ بحال اللي درت في الباتيمون. يعني قلنا نتي لا دونك تي عندنا اللي هي 40 كتساوي 100 على ان. دونك ان كتساوي 100 على 40 كتساوي 2.5. 2.5 يعني durée de vie 2 ans et 6 mois. حيت عامين ونص هي 6 mois. 2 ans et 6 mois. دونك هادي 2 ans et 6 mois. 6 mois. 2 ans et 6 mois. دونك دابا بقات ليا غير لو كوميل ديال الماتيريال دو ترونسبور. الماتيريال دو ترونسبور هذا عنده سيستيم ديكريسيف سيغ 5 ans. يعني الماتيريال دو ترونسبور ضروري خصني ندير ليه دونك ماتيريال دو ترونسبور خصنا نديرو ليه ديكريسيف طابلو ديكريسيف. ولكن نديرو غير ديال حتى لحد 2018 داكشي اللي بغينا يعني بلا ما نكتر. دونك عندنا اني باطو كالكيل لوطو ديكريسيف. ما عادش نخدمو بلوطو لينيير. المهم ندير واحد لا كومباريزون طو لينيير l'annuité, le cumul et la VNA. Donc l'année base de calcul taux dégressif taux linéaire et de comparaison annuité, le cumul amortissement et la VNA. Donc la date d'acquisition dialo
لو 25/7 2016 يعني 2016 دوز عندنا 6 موا ابخي 2017 نحبس حدا حتى الحد ديال 2018 نحبس غير داكشي اللي بغيت صافي. دونك لوطو ديغريسيف 40%. علاش؟ لان لا ديغي دو في 40% معروفه. لوطو لينيير اصلا ما عندنا ما نخدمو به، ديما نخدمو حيت ديما في 3 سنين الاولى راه تنخدمو ديما لوطو ديغريسيف هو اللي كيكون كبير عليه بلا ما تعتبروا راسكم هنا ديروا. دونك الباز دو كالكول، الباز دو كالكول اللي هو 250,000. العام الاول الانويتي هو 250,000 ب 40% في 6 على 12. تكون تنساو 6 على 12 ما تنساوهاش، يعني 250,000 ب 40% غتعطيكم 50,000. عندكم تنساو هاد البروغاتا طومبو 6 على 12. دونك الكيميل هو 50,000. الفي ان ا 250,000 ناقص 50,000 هي 200,000. دونك الفي ان ا هي نبدا بها العام الجديد نضرب في 40%. دونك عتعطينا 80,000 هنايا. 150,000 زائد 80,000 هي 130,000. دونك الفي ان ا غتكون 250,000 ناقص 130,000 اللي هي 120,000. 120,000 عطاتينا 48,000. الانويتي 48,000. لو كيميل هو 178,000. والفي ان ا 72,000. دابا شنو بغينا لو كيميل ديال 2017. ها هو لو كيميل ديال 2017 هو هذا. دونك لو كيميل 2017 ديال ماتيريال ترونسبور هو 130,000 درهم. هنا عمرنا لي طابلو كلشي 130,000. نكتبو هنا 130,000. دونك جاوب على السؤال الاول. السؤال الثاني كونطابيليزي زوبيراسيون نيسيسير اون 2018. 2018 اش غنديرو؟ غنديرو ليكريتور ديال لي دوطاسيون، كونطابيليزاسيون ديال لي دوطاسيون دامورتيسمون يعني لو 31/12 2018. دونك عندنا دوطاسيون ديكسبلواتاسيون سامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل حيت كلهم كوربوريل. عندنا امورتيسمون كونستركسيون اللي هما باتيمون، امورتيسمون انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج، عندنا امورتيسمون ديال ماتيريال ترونسبور، عندنا enfin amortissement mobilier de bureau. دونك هادو هما اللي عندنا. دونك خصنا نديرو الكالكول ديالهم دابا. نديرو لي كود 6,1,9,3 جوج 8 3 جوج 8 3 3 جوج 8 3 4. عندنا اوسي موبيلي دو بيرو. دونك عندنا جوج 8 3 5 1. دونك دابا نديرو لي كالكول ديال كل حاجه. اول حاجه ماتيريال ترونسبور ها هما الانويتي ديال 2018 ها هي 48,000 حسبناها. ماتيريال ترونسبور 48,000 ديجا كتبناها هنا. شوفوا دابا ديال لي باتيمون لي كونستركسيون. نرجعو لي باتيمون. لي باتيمون لا ديغي دو في ديالها 20 طون يعني في 2018 دوز عام كله يعني نحسب ليها الانويتي ديال العام كله. دونك الانويتي شنو كتساوي؟ الانويتي هي 180,000 زعما 900,000 في لوطو اللي هو 10%، عفوا هو 5%. لوطو لقينا فيه 5%، لوطو ديالها 5%. دونك انويتي باتيمون اللي هو 900,000 نضربوها في 5%.
45,000. نمشيو دابا ماتريال اي اوتياج. انويتي M1. M1 هو تشرى في لو 1/7/2014. لا ديغوتيفي ديالو 10 سنين، يعني 2018 غيدوز عام كامل. يعني غنشدو الفالور دوريجين ديالو نضربوها في 10%. لوطو ديالو يعني 1,125,000 غنضربوها في 10%، تعطينا 112,500. 112,500. انويتي ديال M2 حتى M2 تشرى في 2017، يعني 2018 غيدوز عام كله. يعني نشدو سميتو نضربو في لا ديغي ديفيلي ديالو، لقينا في لوطو ديالو 40%. حسبناها ديجا، حسبنا لقينا 40%. يعني نشدو ديك 1,875,000 1,875,000 غنضربوها في 40%. عطاتينا 750,000. دونك حسبناهم، شنو باقي لينا دابا؟ هاد المجموع ديالهم اللي ندخل هنا فسميتو المجموع ديالهم. المجموع ديالهم هو لا يدخل، يعني 750,000 نزيد لها 112,500، 862,500. يعني نكتبو هنا 862,500. بقات لينا الانويتي ديال موبيلي دو بيرو. موبيلي دو بيرو تشرى في لا كرياسيون، ولا ديغي ديفي ديالو 10 يعني باقي عيد 2018 يدوز عام كله. يعني غنشدو 96,000 نضربوها في 10%. 96,000 نضربوها في 10% هي 9,600. 9,600. دونك المجموع ديال هادو هو ندير هنا في الدوطاسيون. يعني عندنا 45,000 زائد 862,500 زائد ماتيريال دو ترونسبورت 140,000، ماشي 180,000. 48,000 هادي راه 48,000 زائد 48,000 زائد 9,600، 965,100. دونك دابا ساليت هاد ليكزارسيس الاول ديال الابيزود الاول درت فيه لي زيكزارسيس الاول ديال لامورتيسمون. ان شاء الله ليبيزود ديالي الثاني نخدمو لي بارتي ديال لي بروفيزيون ان شاء الله.